في ذكرى نصف قرن من تأسيس منظمة التعاون الإسلامي، لقاء دبلوماسي بين وزيري خارجية المغرب والسعودية في العاصمة الرباط، وتذكير تاريخي سعودي بأن منظمة التعاون الإسلامي تأسست بقيادة سعودية مغربية في ظرف تاريخي حساس. المنظمة تأسست بقيادة المملكة العربية السعودية والمغرب في ظرف حساس، ولا زلنا في ظرف حساس، ونعمل سويا مع بقية الدول الإسلامية لحماية مصالح المسلمين وحقوق المسلمين في كافة أنحاء العالم. أظن جميع دول الأعضاء متفقة على أهمية الإصلاح لتجديد وتقوية عمل المنظمة. في الخارجية المغربية جرت محادثات ثنائية بين وزيري خارجية المغرب والسعودية، ومن الرباط صدرت دعوة دبلوماسية مغربية إلى العمل الإسلامي المشترك بما يتجاوب مع الانتظارات. لا يجب أن نبقى مرتاحين لما تحقق. اليوم العالم الإسلامي، منظمة التعاون الإسلامي محتاجة إلى نفس الحماس اللي كانت في 69، إلى نفس القومة. القضية الفلسطينية اللي كانت هي الأساس باش خلقت المنظمة ما زال، واليوم يمكن كتمر من أحلك المراحل ديالها. منظمة التعاون الإسلامي هي صوت جامع للأمة الإسلامية، بمعنى توحيد المواقف السياسية ضد أي رغبة في التدخل في شؤون الدول الداخلية. تظل القضية الفلسطينية هي الشرارة التي أطلقت منظمة التعاون الإسلامي، وهي القضية المركزية في منظمة التعاون الإسلامي. في اليوبيل الذهبي لمنظمة التعاون الإسلامي دعا العاهل المغربي محمد السادس إلى الاستفادة من الثروات البشرية والطبيعية لتحقيق نقلة نوعية في جودة حياة البلدان الإسلامية. عادل الزبيري، العربية، الرباط.